تعالى يا رزق، انت تأخرت ليه؟ انا لقيت عليك، فتحت المعرض ولا لسه؟ شوف اخوك فين، قوله يجيلي يا رزق، قوله يجيلي. حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ايه ده حاج مختار؟ ايه ده؟ ارجوك ايه ده وبلاش تتكلم، انت تعبان. رزق فين يا حفناوي؟ رزق فين؟ قول ابوك عايزك ضروري. طب ايه ده؟ طيب ايه ده عشان خاطري؟ ايه ده؟ ما تروح تشوفه فين يا حفناوي؟ حول ولا قوة الا بالله. ايه ده يا مختار؟ ايه ده عشان خاطري؟ رزقي في مكان احسن من اللي احنا فيه دلوقتي. ايه ده؟ ده قضاء ربنا، ولازم نسلم ونصبر. احتسبه عند الله، انت راجل مؤمن، ادعي له بالمغفره، ادعي له بالرحمه، واستغفر ربك يا مختار. انت بتقول ايه يا حفناوي؟ رزقي كان لسه معايا دلوقتي. ادعي له يا رزق. يا رزق. يا رزق. ايه ده يا مختار؟ ايه ده يا رزق؟ ايه ده يا حاج مختار؟ ايه ده يا حاج؟ انا دلوقتي هحاول اتنديه. يا رزق انت فين؟ اللهم التم بنا بما جرت به المقادير. انت فين يا ابني؟ اللهم التم بنا بما جرت به المقادير. ايه ده يا حاج؟ ادعيله بالرحمة. قد حان وقد صرنا به الآن.